كلها يعني. فكان هذا التوابل الهند كانت من أعظم ثرواتها، وعلى أثر هذه الثروة اللي موجودة في الهند كثير من الدول أمثال دول الخليج العربي ومصر وهذه الدول اللي كانت تمر فيها التجارة الهندية اغتنت من وراء الهند وتوابل الهند. أخوان، الذي أحب أنكم تعرفوا أنه كانوا الأوروبيين عندهم شغف بالهند، يحبوا أنهم يتعرفوا على الهند، وبسبب هذا الموضوع تم اكتشاف أمريكا. الكشوفات الأوروبية كانت تأتي يرسلوا كشافين لمعرفة الهند، فبالصدفة وصلوا إلى أمريكا، فالفضل يعود لاكتشاف أمريكا، وهذا الذي تروه إلى الهند. كانت هناك في الهند تزرع ولليوم شجرة اللي هي شجرة الفلفل الأسود. هذا الفلفل الأسود كان من أغنى التوابل في الدول الأوروبية، وكان أغلى من الذهب، وكان ما يستخدم هذا الفلفل إلا أغنياء أوروبا. لذلك وصار عندهم هوس الأوروبيين أنهم يوصلوا للهند، لأن التوابل الهندية كانت توصل إلى أوروبا بأسعار مرتفعة جدا. هذا الموضوع اللي أدى إلى الكشوفات الجغرافية واكتشاف كثير من المناطق، وأرسلوا الأوروبيين وخصوصا نتكلم عن البرتغاليين كشافين لحد ما وصلوا إلى سواحل الهند. ماذا فعل الأوروبيين عندما وصلوا إلى سواحل الهند؟ كانت نقطة التوزيع اللي هي مملكة هرمز. فعندما وصل الأوروبيين البوكير احتل سواحل الخليج العربي في عام 1500 ميلادي، احتل عمان واحتل كل السواحل الموجودة، وأيضا احتل هرمز، مملكة هرمز. هذه المملكة كانت كبيرة، واحتل الهند. فسبب مجيء الأوروبيين إلى الخليج العربي وإلى الشرق كان بسبب الهند وبسبب التوابل الهندية. العلاقات بين عمان والهند كانت قديمة من قبل الإسلام. بسبب ماذا؟ بسبب هذه التوابل، حيث أن كان العمانيين أصحاب، لأن عمان تطل على 3200 كيلومتر من السواحل، فكان العمانيين أصحاب معرفة كبيرة بالإبحار، ومنهم يعني كثير من العمانيين ألف كتب، منهم أحمد بن ماجد في علوم البحار. لذلك بحكم هذا موقع عمان الجغرافي وموقع الهند، فكانوا العمانيين يرحلون من عمان إلى الهند ويشترون هذه التوابل وتجارة يعني. عندما احتل الأوروبيين أو البرتغاليين الخليج العربي سنة 1500، سيطروا على كل مناطق مثل ما ذكرت. في عام 1622 ميلادي انتخب العمانيين حاكما لعمان الإمام ناصر بن مرشد. استطاع هذا الرجل أن يوحد العمانيين، واستطاع في عام 1649 القضاء على البرتغاليين من كل الخليج العربي باستثناء مسقط. أتى من بعده خلفه سعيد سلطان بن سيف ابن عمه، واستطاع أن يطرد البرتغاليين من مسقط، فبذلك تحررت كل عمان. هل اكتفى العمانيين بأنهم طردوا البرتغاليين من عمان؟ لا، بل اتجهوا إلى الشرق من الهند وشرق أفريقيا، واستطاعوا أن يؤرقوا الأوروبيين منهم البرتغاليين، واستطاعوا طرد البرتغاليين من شرق أفريقيا وبعض أجزاء من الهند. لما تعرفوا أخواني أنه في سنة من السنوات هاجم سلطان بن سيف هاجم منطقة دايو هنا في الهند، كان فيها البرتغاليين، واستطاع أن
يعني ينتصر على البرتغاليين ويأخذ منهم مغانم كثيرة، وبنى على أساس هذه المغانم قلعة نزوة. اللي منكم إن شاء الله يزور عمان يدخل ويشوف قلعة نزوة في نزوة. هذه القلعة من أهم القلاع في عمان. هذه الأموال التي بنيت بها القلعة كانت مأخوذة من أين؟ كانت مأخوذة من الأموال التي غنمها من البرتغاليين الموجودين في الهند. استمرت العلاقات بين العمانيين وحكام الهند. طبعا الهند كانت فيها عدة ممالك. في سنة من السنوات بعد أن حكمت، انتقل الحكم من اليعاربة إلى البوسعيديين سنة 1744. طبعا الهند كانت تزود عمان بالحبوب ومنها الرز. في سنة من السنوات انقطعت مؤونة الرز من الهند. طبعا ولا يخفى عليكم إذا انقطعت مؤونة القمح والرز عن الخليج العربي يتعرض لمجاعة. احنا اكلنا كعمانيين وتوابلنا، او اقصد كالخليج العربي، كله من بلادكم يا اخواني، فلكم ان تحسوا بالفخر ان بلادكم تغذي الكثير من المناطق في الخليج العربي. المهم ارسل الامام احمد بن سعيد الى حاكم هذه المنطقة اللي كانت تزود عمان بالرز: لماذا لم تأتي لنا بالرز؟ فقال ان بعض اللصوص هم الذين قطعوا الطريق بين القرى في الهند. فأرسل الإمام أحمد بن سعيد جيش، واستطاع بمعاونة هذا الحاكم الهندي أن يقضي على هذه القراصنة، ورجع تدفق الحبوب منها القمح والرز إلى عمان. استمرت العلاقات العمانية الهندية، وخصوصا بعد أن حكم البريطانيين الهند، فكانت الهند هي مركز البريطانيين، ومن الهند يدار الخليج العربي. فكانت العلاقات تاريخية سواء قبل الإسلام أو بعد الإسلام أو حتى بعد احتلال البريطانيين في الهند. كانت الهند يدار من الهند كل الخليج العربي. كانت العلاقات بينهم كثيرة، وحتى من ضمن العلاقات انه الحكام العمانيين اللي حكموا كان لابد لهم من زيارة الهند والتوجه الى الهند، بحكم انه الحاكم الفعلي للهند في ذلك الوقت كان البريطانيين. واذكر ايضا، احب ان اذكر لكم هذا المقال، انه كثير من الحكام العمانيين اخذوا اميرات من الهند، ومنهم السيد تيمور بن فيصل. السيد تيمور بن فيصل عندما اعتزل الحكم في عام 1932 استقر في احدى المقاطعات الهندية، ورفض ان يرجع الى عمان، واعتبر الهند هي بلده التي يتمنى ان يموت فيها. وبالفعل توفي في اواخر الستينات تيمور بن فيصل، حتى أنه جلالة السلطان قابوس زاره هنا في الهند. فالكثير من السادة البوسعيديين أخوالهم هنود، والكثير من العمانيين تزوجوا بهنود. والتجارة العمانية اليوم رأسها التاجر الهندي. اليوم أكبر تجار في عمان وفي الخليج العربي الهنود. والشيء بالشيء يذكر صاحب اللولو من اسمه يوسف. هذا الرجل له الكثير من المحلات، وعمل نقلة نوعية في التجارة في الخليج العربي بفضل هذا المحل اللي عمله، أو هذا السوبر ماركت. والحين الكثير من العمانيين والكثير من الخليجيين يعيشوا من التجارة الهندية. وقوام الحين وزينة التجارة الخليجية هي تجارة هندية. أتوا الأوروبيين وأتوا الكثير من الأمم الأخرى أرادت أن تبني لها أو تضع لها موضع قدم في عمان وفي الخليج العربي، ولكنها لم تستطيع، لأن الهنود صار في نوع من التمازج في العادات والتقاليد، وبنوا ثقافة وبنوا حضارة لهم في الخليج العربي. ومثل ما ذكرت صار لهم السبق في الخليج العربي، وصار كثير من، أنا على ما أذكر أنه الكثير من
من وزراء الحكام العمانيين اللي هم كانوا مسؤولين عن الفرضة اللي هو الميناء، كان من الهند. فكان حتى عندما الحاكم العماني يريد أن يقترض مبلغ يقترضه من عند هؤلاء التجار. فلكم أخواني، أنا ما أريد أطيل عليكم، فلكم أن تعتزوا بهذا البلد وبانتمائكم إلى الهند. الهند من أفضل بلدان العالم، وفي يعني تبقى في مقاييس دولية يقال إن شاء الله أنها الهند هي اللي بتكون سيدة العالم في وقت قريب. اقتصاد الهند اقتصاد قوي جدا، ومع الاقتصاد الهندي تقوم دول الخليج العربي، لأنها تأثر بالتجارة الهندية، وقوة الهند تؤثر على الخليج العربي، وإحنا نستفيد لما الهند تكون قوية. إحنا كخليجيين نستفيد كثيرا من الهند. وأحب أقول لكم إنه الخليج اللي الحين أنتم اليوم تشوفوه يعني هذا الخليج اللي بناه الهندي، العامل الهندي، التاجر الهندي، السياسي الهندي، هو اللي بنى الخليج اللي تشوفوه اليوم. فزينة الخليج الهنود الموجودين، ولا تكاد أي قرية الحين في الخليج العربي ما موجود فيها هندي. فلكم أن تعتزوا بهذا الموضوع. أنا اعذروني أطلت عليكم، بس حبيت أني أنتقي بعض النقاط المضيئة في التاريخ الخليجي. أنا ما أقول العماني، أقول الخليجي، بين الخليج والهند. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. أنا الشيخ، أنا الأستاذ. هذا الميكروفون أريد أرفعه عاليا. إذا رفعت هذا عاليا تستطيعون تسمعوني؟ لا ما أحتاجها أسهلكم كذا، أسهلكم أنتم بدل ما نزحمكم بهذا. ننتظر الشيخ أم نبتدي؟ نعم نبتدي إن شاء الله. بسم الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أمثالنا أيها الأحبة في الله، أمثالنا نحن كمثل يقولون في العربية، في اللغة العربية يقولون كالذي يحمل التمر إلى هجر. هذه هجر منطقة يعني تتوفر فيها التمور بشكل عام، التمور فيها كثيرة، ومن يذهب يبيع التمر فيها هو خاسر. فنحن أمثالنا كالذي يبيع التمر إلى هجر، أو كما يقال في مثل آخر كالذي يبيع الماء في أرض السقائين. سقائين الناس الذين يبيعون الماء ويسقون الناس. فالذي يأتي بالماء ويذهب يبيعه في دار السقايين، في حارة السقايين، يخسر. فنحن جينا هنا لكي نتعلم من هؤلاء الذين يعلمونكم، من هؤلاء الأشياخ الذين قابلناهم اليوم، والذين هم موجودين في التاريخ، والذين موجودين بين أيدينا الآن، ومنكم أنتم. فقط نحن أتينا كي نتعلم منكم. والشيخ لم يترك لنا بدا، جزاهم الله خير الأشياخ، لم يتركوا لنا بدا من أن نتكلم. وأما نحن خالي الوفاض، ليس لدينا شيء كالذي عندكم، بل أنتم منبع العلم. هذه دار الندوة
هذه الدار، هذه المدرسة الجامعة التي أنتم تدرسون فيها هي منبع العلم منذ مؤسسيها الأوائل، مثل أبو الحسن الندوي وتلاميذه وأخوانه وأحبائه والذين قبله من المسلمين. أنتم أسستم العلم هنا في هذه النور الذي يشرق للأرض كلها. الإسلام نور الله عز وجل في الأرض، هذا التوحيد، هذه كلمة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذه الرسالة السماوية هي نور تضيء القلوب وتضيء الأنفس وتضيء الأرض. لو استعمل القرآن الكريم لحل المشاكل التي تعالجها آيات ذلك الكتاب العزيز وكلام الله عز وجل وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، لو استخدمت تلك الآيات وتلك الأحاديث وتلك الأفعال الجميلة التي قام بها الرسول عليه الصلاة والسلام وصحابته لحلت مشاكل الأرض. بالتأكيد أنتم تعلمون أيها الأحباء أن الناس يتشاكسون فيما بينهم في أمور هذه الحياة الدنيا، وأنتم على الجادة الواضحة التي لا يزيغ عنها إلا هالك، وأنتم في طريق العلم، وأن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وأن حبر العلماء هو أفضل عند الله من دم الشهداء. أيها الأبناء الأعزاء، يقول أحد شعراء دارنا: نحن الخليج العربي بلدان المتواصلة، عمان والإمارات والقطر والسعودية والبحرين وخلافه. يقول شاعر من عمان، يقول: العلم أشرف ما تسعو له قدما، ولكن أشرف من به عملا، من لم يكن حامل علما يعيش به في الناس ذي أدب فليتبع الهمل. العلم الذي أنتم فيه يرضى الله تعالى به ويرضى به رسوله عليه الصلاة والسلام. يقول مثلي عليه الصلاة والسلام، يقول مثلي ومثل طالب العلم كالقمر والنجوم. يعني القمر طالب العلم، الرسول قمرا، وطلاب العلم هم النجوم. ويقول عليه الصلاة والسلام: العلماء ورثة الأنبياء، فأنتم ورثة الأنبياء، والأنبياء لا يورثون درهما ولا دينارا ولا متاع من متاع الحياة الدنيا، بل يورثون العلم، وأنتم على طريق العلم، طريق الجادة. بارك الله فيكم. وأنني كنت أريد أتكلم عن وعاء العلم. الوعاء، الإناء، تعرفون الإناء والوعاء، الكيس الذي يوضع فيه العلم هو اللغة. كان هكذا نريد أن نقول، ولكن لا أدري كيف سأوصل إليكم هذا الشيء. اللغة، أي لغة في الدنيا هي وعاء العقل ووعاء العلم، وهي وعاء المخاطبة. لولا اللغة يكاد الإنسان أن لا يستطيع أن يبلغ شيء على الإطلاق أبدا. اللغة سواء كانت هندية أو عربية أو إنجليزية أو أي لغة كانت من اللغات، 2500 لغة مستعملة الآن في العالم، 2500 لغة حية قوية كاللغة الهندية أو الأردية أو العربية. هذه اللغات هي وعاء العلم، ولا سيما اللغة العربية، تلك اللغة التي شرفها الله سبحانه وتعالى، تلك اللغة وعاء العلم. تكلمنا في المقدمة عن أهمية العلم، ولا نتكلم عن وعائه اللغات. واللغة العربية الله شرفها سبحانه وتعالى بهذا الكتاب العزيز، بهذه الرسالة السماوية، رسالة الإسلام التي أنتم على نهجها، تسيرون على نهجها، وفي رغبة إلى وصول ذروة عالية من هذه الرسالة الشريفة، رسالة النبي محمد عليه الصلاة والسلام. فاللغة وعاء هذا العلم، وعاء تلك الرسالة. اللغة العربية هي التي
شرفها الله عز وجل أن تكون هي لغة القرآن ولغة السماء، اللغة التي تكلم بها الله عز وجل مع أنبيائه مع رسوله محمد عليه الصلاة والسلام. ويقولون العلماء أنها هي لغة المحشر كذلك، اللغة العربية. واللغة العربية وأنتم تحتاجونها، سواء الذي يدرس الفقه أو يدرس العقائد أو يدرس اللغة أو يدرس التاريخ أو يدرس أي فرع من الفروع التي تتعلق بالدين الإسلامي، العقيدة أو الفقه أو أي من أفرعها، أو أصول الدين أو أصول التفسير أو غير ذلك، يحتاج للغة العربية. وسأذكر أفرع من أفرعها لو أنني لن أشرحها كلها، ذكرا لكي تبقى في عقل طالب العلم، لكي تبقى في عقل طالب العلم ويذهب يبحث عن ذلك العنوان في الكتب ويقرأ ويتفقه فيه. وإذا تفقه فيه يسهل عليه فهم التفسير ويسهل عليه فهم الأحاديث الشريفة وجميع الأفرع الدين، تسهل عليه إذا عرف تلك المراحل التي أو تلك الأجزاء التي تتجزأ منها اللغة العربية. تلك الأجزاء التي تتجزأ منها اللغة العربية هو يسمعها الآن وثم سيبحث عنها من الكتب، وتلك هي التي ستسهل عليه العلم. مع أن العلم سأذكر من أفرعه في آخر الخلاصة، خلاص القول، ما هي الوسائل التي تسهل العلم لطالبه. سأذكر تلك الأشياء بسرعة بخلاصة التي تبلغ طالب العلم مقصده بإذن الله تعالى. اللغة العربية تتكون تقريبا من 20 فرعا، اللغة العربية من غير الأفرع الصغيرة التي تعرفونها. سأذكر الآن منها أشياء، مثلا على سبيل المثال العلماء يبتدون بالنحو لما يعلموا في كتب القواعد النحو، يبتدون بالنحو، ولكنني قد عكست الوضع وقلت أول فرع في اللغة العربية هو الصرف الذي تتكون منه الكلمة العربية. يعني أنت إذا لم تعرف تصرف الكلمة، تصغرها وتكبرها وتحذف منها وتضيف فيها الكلمة العربية الواحدة، لا تعرف الإملاء. الصرف هو طريقة الإملاء، كيف تكتب محمد ومحمود ومحيميد وحميد، كل هذا الصرف. يعني تكبر الكلمة أو تصغرها أو تحذف وسطها أو تحذف آخرها أو بدايتها، هذا هو الصرف الذي تعرفونه، هو تركيب الكلمة العربية. ينبغي أن وهم يتركونه ويبدون بالنحو، لأن الصرف والإملاء يبتدئ في الصف الأول، والصفوف الأول من الأول إلى التاسع، ومن التاسع إلى الثاني عشر. في هذه المراحل مر عليكم تركيب الكلام، تركيب الكلمة الواحدة، أليس كذلك؟ هذا التركيب اللي تسمونه الإملاء هو صرف اللغة العربية. هذا تبتدي به اللغة، وهذا فرع من أفرعها ويحتاج دراسة على انفراد. والمرحلة الثانية أو الجزء الثاني أو العنوان الثاني هو النحو. ما هو النحو؟ النحو هو تغيير آخر الكلمة. والنحو لن أتكلم عن الفرع الواحد بجميع أجزائه. لو تكلمت بس عن كلمة نحو، لها 7 معاني. كلمة النحو في اللغة العربية لها 7 معاني. أحد معانيها قواعد اللغة العربية، اللي هو هذا التشكيل الذي يقع على الكلمة. يعني مثل محمد ومحمد، هذا تشكيل آخر الكلمة. يعني هذا أحد الأنواع الذي ابتدي في زمن الإمام علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه على أيدي أبي أسود الدؤلي، كما تعرفون أنتم، بارك الله فيكم، كما أسلفت أنكم أنتم معلمون ليس نحن معلموكم، بارك الله فيكم. فأقول ابتدأ هذا النحو، كانت اللغة العربية ليس عليها هذه التشكيلات، هذا الفتحة والكسرة والضمة ليس عليها، وليس عليها النقط هذه جاءت في زمن أحمد الفراهيدي من عمان، أيضا صاحب القواعد الشعر، يعني
الذي هو نعم القريض، هذا الذي وضع قواعده هو اللي عمل النقط على الأحرف. كانوا يضعون علامات حمراء على هذا الحروف العربية. هذا أحمد الفراهيدي وضع النقاط. وأبو أسود الدؤلي في زمن علي بن أبي طالب الذي توفي في 37 هجري، هذا أبو أسود الدؤلي هو الذي قال له الإمام علي لما ألحنوا الناس، ألحنوا يعني حرفوا اللغة العربية يمينا ويسارا عن نطقها، ذهب أبو أسود يشتكي إلى الإمام علي، فقال له أفعل هذه الأشياء، هذه الشحطات التي فوق الكلمة وتحتها وضم مثل الواو، هذه ضعها هكذا وانحو على هذا النحو. فأصبح النحو تلك التشاكيل أو التشكيلات التي على اللغة العربية في آخرها. والنحو أيضا الاتجاه، والنحو كذلك هو المقدار. عشان لو شرحت فرع واحد من أفرع اللغة العربية يكون الشرح على هذا النحو، الاتجاه والمقدار وقواعد اللغة العربية وغير ذلك. يعني في غير ذلك 4 بعد غير هذه 3 الكلمات التي قلتها أنا، قلتها أنا الآن، ولكن لن أشرح هذا الشيء ولن أشرح. أنتم تعرفوا لو هذا يحتاج كتاب بنفسه حول تقريبا 300 صفحة عشان نشرح كيف تتكون الكلمة العربية من هذا التشكيل. هذا الآن في مرحلتين نحن، الصرف والنحو أو القواعد، وننتقل للتي بعدها. يأتي بعدها البلاغة، بلاغة الكلام. ما هي بلاغة الكلام؟ ما هي الفصاحة؟ ما هي الفصاحة وما هي البلاغة وفرع البلاغة ما هي؟ أنا فقط أذكر العناوين. الفصاحة بداية، فصاحته في الكلمة المكتوبة أو المنطوقة، فصاحة سألمح على ذلك. والفصاحة في المتكلم، فصاحة الكلمة المكتوبة أن لا تكون متقاربة الأحرف وصعبة النطق. ما هي الكلمة صعبة النطق أو النطق بها؟ الكلمة الصعبة النطق بها مثل ماذا؟ قبر حرب في مكان قفر وليس بقرب قبر حرب قبر. هذه صعبة ما يستطيع الواحد يقولها 3 مرات. قبر حرب في مكان قفر وليس بقرب قبر حرب قبر. هذه صعبة، يعني هذه الصعوبة في تركيب الكلمات، يعني في تركيبها، يعني يجب أن تكون خالية من هذا. وواحد واحد فقيه يقول، فقيه لغة يقول هذا عشان أبين لكم الصعوبة في النطق. هذا وقع على حمار عزكم الله، وقع من على الحمار النحو، الرجل النحوي لما وقع تجمع الناس عليه يريدون ينقذونه، فقام لهم قال لهم ما لكم تكأكأتم علي كتكأكم على ذي جنة؟ ما لكم تكأكأتم علي، تجمعتم علي يعني كتكأكأكم على ذي جنة. ذي جنة المجنون يعني الذي لبسوا الجن. ما لكم تجمعتم علي كما يتجمع الناس على المجانين؟ يعني هلم تفرقعوا يعني اذهبوا انصرفوا. يعني هذا من الكلام الذي ضد الفصاحة، فصاحة الكلمة. يعني يكتفي بهذا المثال أن أي كلام يكون مثل هذا الذي ضرب به مثلا أنا الآن، مثل هذا هو من الكلام الصعب الذي بعيدا عن الفصاحة الكلمة. الكلمة أن لا تكون صعبة ولا تكون خارجة من التركيب العربي، تركيب الذي هو المبتدأ والخبر وخلافه، يعني أن تكون معكوسة ليس مركبة تركيبا صحيحا. تركيبها وأحرفها، الكلمة إذا عوج تركيبها وعوج يعني تقاربت أحرفها لكي تكون صعبة النطق بها فهي ليس فصيحة الكلمة هذه. وأما المتكلم، ما هي فصاحة المتكلم؟ فصاحة المتكلم أن لا يستطيع أن يخرج الحروف، ولا يستطيع أن هناك
شيئين ضد فصاحة المتكلم. العي إن لا يستطيع يخرج كلاما يفهمونه الناس، هذا عي، يعني عاجز عن أن يقول كلاما يفهمونه الناس. والشيء الثاني مضاد للفصاحة عند المتكلم أن لا يستطيع يخرج الحروف ويستمعونها الناس ويعرفوا يميزوا بينها، بين القاف والكاف يعني لا يستطيع يركب الكلمة تركيبا يسمعونه الناس ويفهمونه عندما يقول الكلمة. هذه شيئين ضد الفصاحة. فمن سلم من العي ومن سلم من عدم تركيب يعني نطق الكلام، صعوبة نطق الكلام، فهو فصيحا في الكلام. والكلمة المركبة صحيحا أيضا لا فيها اعوجاج مما ذكرت هي فصيحة. هنا تقريبا قد أشرنا إلى ما هي الفصاحة، ولكن البلاغة ما هي؟ البلاغة القول في الوقت المناسب، القول الصحيح في الوقت الصحيح، كما يقولون العرب لكل حادث حديث، لكل حادث حديث، تتكلم بالشيء المناسب في الوقت المناسب. سأل معاوية بن أبي سفيان شاب جاء مع رجال كبار، شيوخ كبار يسلمون على معاوية في دمشق من الأعراب البدو، فقدموا ذلك الشاب الذي أمثالكم، هو شاب مثل شبابكم أنتم الآن الذين أمامي. قالوا تكلم، قال اقعد. أليس هناك غيرك؟ أليس هناك غيرك؟ قال له الشاب، رد على معاوية حالا، قال له المرء بأصغريه بقلبه ولسانه ليس بكبره وصغره. لو كان كما تقول لما وصلت إليك السلطة الآن. يقول لمعاوية، قال له تكلم، خلنا نسمعك عين. إذن دعنا نسمعك. فتكلم الشاب، فتكلم حتى أبهر معاوية. قال له ما هي البلاغة عندكم؟ ما هي البلاغة عندكم؟ قالوا نقول فلا نبطي، نقول فلا نبطي، وإذا سئلنا وتكلم غير ذلك. قالوا من أنت؟ قالوا أنا المعيدي. قال خير ماذا؟ هذا يضرب مثل هذا الشاب هو اسمه المعيدي. قال معاوية تسمع بالمعيدة خير من أن تراه. يقول أنا أسمع عنك وأنت في الصحراء من بلاغتك وقوة كلامك، ولكن لما رأيتك استصغرتك، رأيتك صغيرا، ورأيتك بدوي حامل ردائك على كتفك لا تعرف شيء، ولكنك بلوى، يعني أنت بلوى يعني قوي داهية، يعني داهية من دواهي العرب على صغره. نعم. نقول فلا نبطي، وإذا قلنا لا نخطأ، هكذا قال، إذا قلنا لا نخطأ في القول ولا نبطي في الجواب، يعني عقولنا متحركة. هذا البلاغة عند هذا الأعرابي. يقولون فلا يبطون، وإذا قالوا لا يخطئون، هكذا قوله في معنى البلاغة. أرجو أن هنا هذه الكلمتين مرت الآن. البلاغة أن نقول الكلام في الوقت المناسب، وبالكلام الذي يناسب الموقف، بالكلام الذي يناسب الموقف، وفي الوقت الذي ينبغي أن يقال ذلك الشيء. هذه هي البلاغة باختصار التي سمعتوها مني. وننتقل إلى موضوع ثالث أو رابع من أجزاء البلاغة. البلاغة تنقسم إلى 3 أقسام. تنقسم إلى البيان، وإلى المعاني، وإلى البديع. أنتم تعرفون هذا، ولكن أنا أذكركم لما تنتهي المحاضرة تذهبوا تأخذوا هذه الكتب وتقرؤونها. تنقسم البلاغة إلى 3 أقسام اللي هي البيان والمعاني والبديع. ما هو البيان؟ البيان هو التشبيه بأركانه 4، المشبه والمشبه به ووسيلة التشبيه ووجه الشبه، تعرفونها. هذا التشبيه والإيجاز والمجاز والكناية ولا آخر. هذه الأفرع من أفرع البيان. هذا فرع واحد من أفرع البلاغة. وننتقل للفرع الثاني، 3 أفرع، الذي هو فرع المعاني. ما فرع المعاني؟ هو الخبر والإنشاء. ما هو الخبر؟ ما هو الإنشاء؟
الخبر أن تقول أحمد هو قادم، أحمد قادم، هذا خبر. وتقول سافر محمود، هذا خبر. وتقول أمطرت السماء، هذا خبر اسمه. كل ما هو قابل للتصديق وقابل للتكذيب فهو خبر. تخرج محمود، تخرج عمر، لا يزال أحمد في الجامعة، يعني هذا خبر عرضة للتصديق وعرضة للتكذيب حتى تتأكد منه. والإنشاء ما هو؟ الإنشاء الذي ليس هو مجالا للتصديق والتكذيب، اللي هو الإنشاء اللي هو إنشاء الطلب. مثلا إنشاء الطلب، يعني تقول كم الساعة الآن؟ هذا إنشاء طلب. أعطيني القلم، قم نصلي، هذا إنشاء الطلب. هذا ليس قابل ومنه الأفرع متفرع حول 6 أفرع. هذا الإنشاء، منه الدعاء ومنه التمني ومنه الرجاء، هذه كلها من الإنشاء الطلبي اللي هو الرجاء والتضرع إلى الله سبحانه وتعالى ولا آخر. كل ما أنت تطلب أن تتوقف عن عمل أو تقوم به، هذا هو الإنشاء. أو تطلب من الآخرين تأمل أو دعاء أو رجاء أو أي شيء يأمر المتكلم فيه بفعل شيء أو ترك شيء. إذا كان من القرين من المساوي لك في المرتبة يسمونه التماسا، وإذا كان من الأصغر إلى الأعلى هو دعاء، وإذا كان من الأعلى إلى الأدنى فهو دعاء أمر. إذا كان من الله عز وجل إلى العبد فهو أمر، وإذا كان من الرئيس إلى المرؤوس فهو أمر، وإن كان من الأدنى إلى فهو طلب. إذا كان للبشر، إذا كان للبشر هو طلب، وإذا كان لله عز وجل فهو دعاء. بارك الله. هذا هو الإنشاء تلك، وذلك هو الخبر الذي سمعتموه. هذا فرعين من أفرع البيان، وهناك أفرع أخرى، القصر والوصل والأطناب والإيجاز، هذا من أفرعها، ويحتاج شرح وزمن، يحتاج شرح ويحتاج زمنا. الساعة 7 متى نتوقف؟ الآن ساعة 7 إلى نسيرها. نعم، ننتقل إلى الفرع. نعم، فأقول الإطناب التطويل، تدخل في الفرع، تتكلم مثلا عن العلم وتدخل في اللغة العربية. وهذا أسلوب بعض الناس لا يحبذونه، وبعض الناس المتكلمين مثل شيخنا الحبيب هذا وغيره يحبذونه. يتكلم عن اللغة العربية ويدخل في الدين، ويتكلم عن التاريخ ويدخل في الأدب، وهكذا. هذا التفرعات اسمها الأطناب. نعم، هذا فرع من أفرع المعاني، من أفرع المعاني. والإيجاز أن تترك الذي يفهمون الناس، تقول جاء، هذا قصر اسمه القصر. تقول جاء، من هو اللي جاء؟ أحمد، هذا السيد اسمه أحمد، هذا السيد هو ننتظره، نحن ننتظره. ولما تراه أنت ولا فلان من الناس يقولوا جاء. طيب من هو جاء؟ يعني خلاص نحن نعرف أنه هو جاء، الشخص الذي ننتظره، يعني هذا اسمه قصر. ولكن إذا نحن لا نعرف أحمد، تقول جاء الرجل الذي زارنا أمس، جاء الرجل الذي زارنا أمس الذي اسمه أحمد، وجاء على سيارة. اسمع كيف طولت أنت، طولت. هذا ليس القصر، هذا عكس القصر، الوصل. يعني شرحت كثيرا. جاء الرجل الذي زارنا أمس الذي يلبس عمامة عمانية واسمه أحمد وراكب سيارة معه 3 من الرجال. شفت كيف؟ هذا ليس القصر. القصر لما تقول جاء الرجل. والقصر أيضا لما تقول من سيذهب إلى السوق،
تقول أحمد أو محمود أو إبراهيم، هذا قصر. لأن عارفين الشيخ لما سأل من سيذهب إلى السوق يعرف من إبراهيم ومن محمود، ليس عندنا إلا إبراهيما واحدا، لذلك تقول إبراهيم سيذهب، ولم نعطي تفصيل، لأن هذا هو القصر. هنا نكتفي الآن بهذه الفرع بالنسبة للبيان. ندخل في الفرع الثالث والأخير من هذه من فرع اللغة، الذي هو البديع. البديع هو أطول أفرع البلاغة، وابتدأ من زمن المعتز من أبناء بني أمية. نعم، الملك عنده كتاب اسمه البديع، هو الذي كتب فيه، والآن وصل إلى عدد كبير من المسميات. كان حول 100 والآن حول 500 فرع فيه، ومنه المقابلة ومنه السجع. المقابلة أن يكون شيء، يعني تقول السيف، يكون مثل يكون متنبي السيف، والخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. يعني هذا مقابلة، كل شيء مقابل شيء. الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. هكذا هذه مقابلة، كل شيء مقابل شيء. فمثل هذا المقابلة، ومقابلة المعنوية، وأحيانا معنوية وأحيانا شفهية مثل ما سمعتم. والمعنوية لما تكون المعاني مقابلة للمعاني، وهو كثيرا هذا الفرع كما أخبرتكم أكثر من 500 فرع. ونكتفي بما سمعتم منه، من هذا الذي هو السجع والسجع والمقابلة وغيرها من هذه الأفرع الكثيرة في تزيين الكلام. والسجع هذا تختم الكلام بحرف متساوي، يعني مثل كما أسلفت قبل قليل: العلم أشرف ما تسعو له قدما، وأشرف منه من به عملا، من لم يكن حامل علما يعيش به في الناس ذو أدب فليصحب الهملا. هذا ليس شعر، هذا سجع. كما سجاح لما ذهب إلى خالد بن الوليد، هذا هو الأطناب. أنا أتكلم عن لغة ورحت لخالد بن الوليد. سجاح هو مسيلمة الكذاب، هذا هو الأطناب. نعم. فخالد بن الوليد وصل إلى مسيلمة الكذاب، وسجاح كذلك قتلها خالد بن الوليد. وقيل أنها امتدعوا، هذه تنبأت، صارت نبية، صار مسيلمة الكذاب نبي، وسجاح سيدة أيضا بن حنيفة هي أيضا تنبأت أنها نبية في زمن أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. قال محمد عنده قرآن وأنا عنده قرآن. قالوا لا هات قرآنك نسمعه. قال الفيل ذيل الطويل، هذا قرآن يعني. الفيل يد الذيل الطويل. وبقي في خيمته المسلمين حوله، وعنده أحد وزرائه، يعني البوابين حقه الذين يديرون قومه، وعنده قوم كثير، هذا مسيلمة الكذاب. وكل ساعة دخل عليه في خيمته يقول له: ألم ينزل عليك وحي؟ هؤلاء المسلمين المحمديين جاءوا قريبين منا، ألم ينزل عليك وحي؟ فقالوا: لم ينزل بعد. قالوا: فقدتك أمك، يعني أنت لهذا جمعتنا وتقول أنك نبي ولم ينزل عليك وحي لغاية الآن، والمسلمين عباب الخيمة اقتربوا، فدخلوا عليه وقتلوه وانتهت قضيته. هذه أسلمت. هو تزوجها بداية، هذا سجاح النبي تزوجها هذا، وقتل هذا مسيلمة الكذاب، ولكن هي بقيت يكونون حيا، وبعضهم يقول قتلت في ذلك اليوم، بقيت وتزوجت أسلمت. هذا ليس خرجنا وصلنا لمسيلمة الكذاب عشان نمثل على السجع.
الفيل ذا الفيل ذيل الطويل، يقول هذا محمد إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، أنا عندي الفيل ذا الفيل ذيل الطويل. يعني هذا كلام لا يسوي شيء، هذا لا يسوي جناح بعوضة، كلام هذا مسلم الكذاب. فهمتم أبنائي السجع؟ يعني هذا السجع، الكلمة الأخيرة اللي تتفق في أثناء الكلام. هكذا انتهينا الآن من أفرع اللغة العربية. أفرع البلاغة التي هي البيان والمعاني والبديع، 3 أفرع هذه البلاغة. والفصاحة تكلمنا عنها، وفرعها الذي فرعين القبليين اللي هو الصرف والنحو. وهناك أفرع، أنا تكلمت الآن عن 4 تقريبا أو 5، وهناك أفرع أخرى. يعني مثلا اللغة العربية لما أنت تستمر فيها، هذا عداد فقط. مثلا من أفرع الأدب واللغة كتابة الأدب، مثل الشعر يعني أو الفصيح، هذا من أفرع، هذا أحد أفرعها. والفرع اللي بعده مقالة عمود، سواء كان مقالة في وسائل التواصل أو المقالة في الصحف، هو عمود مستطيل تكتبه، يتكلم عن أمر واحدا، لا يتفرع، لا يدخل في التشعب الذي قلنا عنه اللي هو الإطناب. نعم، بل يتكلم عن موضوع واحد، والذي يذكر في جميع متن المقالة يختم بملخص في آخره. هذا فرع آخر من فرع اللغة اللي هو المقالة. وبعد المقالة القصة القصيرة، لعلكم تذكرون هذا، القصة القصيرة هذا الثانية من هذه الفرع الكتابية. وبعد القصة القصيرة الرواية، هذا الثالثة. الرواية أيضا، الفرق بين القصة القصيرة وبين الرواية، القصة القصيرة هي موضوع واحد، تبتدأ في الموضوع مثلا أدب طالب العلم، الموضوع الواحد مثل أدب طالب العلم تكتبه في قصة قصيرة تتألف من تقريبا من 4 صفحات وما فوق، لا تتجاوز 12 صفحة، قصة قصيرة وكلها موضوع واحد. والرواية عدة مواضيع، كل ما يتكلم المتكلم عن موضوع وينتهي يبتدئ في الموضوع اللي بعده. وهذا لما حتى يكتفي مثلا يجعلها كرحلة، يتكلم من دبي مثلا إلى هنا، إلى لكنو لندوة علماء، يتكلم من تلك الرحلة لغاية ما يوصل هنا في تلك المواضيع اللي مر عليها، وينتهي هنا ويبتدي يصعد في الطائرة ويذهب مثلا إلى اليابان ويكتب مرة قصة أخرى. هكذا القصة تكون تتبع الموضوع، أنت الموضوع الذي أنت فيه تتكلم عنه، سواء اجتماعي أو تاريخي أو سياسي أو اجتماعي. وهلما جرى حتى تكتفي من الفكرة التي تريد تنفذها أيها الإنسان، توصل القارئين أو القارئ إليها. هكذا بالنسبة للرواية. بالنسبة للرواية ذلك. وإذا انتهيت من الرواية والقصة القصيرة والمقالة، كذلك المسرحية من آداب اللغة العربية، تكتب المسرحية، والمسرحية مثل القصة القصيرة، ولكن لها فصول اللي يسمونها سينز، يعني بالإنجليزي سين، يعني الفصول هذه. يعني تعرفونها اللي ذهب إلى السينما في زمان قبل أن يأتي على الندوة يعرف هذه الفصول، تقسمها فصولا لكي تمثل كما هي، كما كتبت من الفصول، من الكلام الذي تقصد به هدفا معين. والكتابة لا أطيل عليكم، والكتابة هي ليس القصد منها تسلية الناس وأضحاكهم، بل ينبغي أن تحمل معاني تحث الناس على الفضائل. هذه الكتابة التي يكتبها المرء في المسرحية أو في الرواية. إذا انتهينا من هذه الأربع الكتابات اللي هي العمود الصحفي والمقالة والقصة القصيرة والرواية، ننتقل إلى شيء آخر بعد من اللغة العربية اللي هي الملحمة.
والملحمة مثل شاهنامة اللي تعرفونها، وكذلك قصص الرومان، مش الرومان، اليونان التي تعرفونها أيضا. هذه الروايات الطويلة يعني تقريبا 3 مجلدات 4 مجلدات يقص ملاحم، يعني فيها جاءت فيها الحروب وظهرت فيها انقضت أخرى. نعم، شاهنامة وغيرها من القصص هذه فارسية أصلها، من المقفع أفتكر كاتبها، لا هي مكتوبة قبل ذلك. من المقفع تعرف عنده مال الهند من مقالة يعني كتب عن الهند من المقفع. عبد الله خليل الدمنة وغير ذلك من الكتب عن الهند. نعم، فهذه الملحمة ادخلوا على الجوجل إذا عندكم، ولا راح اذهبوا إلى المكتبة وابحثوا عن هذه الملحمة فوق ما ذكرنا من منافع اللغة العربية، الملحمة. وفي هذا النهاية فقط بقى أن تعرف كيف تألف الكتاب. نعم، تضع له الخطة وتفرع أفرع وتبدأ تكتب كما يعلمك المعلم، أو كما أنت بعد ما تعلمت البحث تلك الساعة تكتب بنفسك. والمعاجم الذي تعلمتم كيف تدخلون عليه المعاجم وتستخرجون معاني الكلمة. هنا جميع تقريبا هذه أفرع اللغة العربية قد ذكرناها ذكرا سريعا بدون تفصيل، وهذا يحتاج شهور وسنين لكي يتعلم الإنسان، لا يتأتى في شهر ولا في شهور، لابد من يكرر الإنسان تكراره دائما. ولا يرفع المرء لا يرفعه إلا العلم هو، أنا تكلمت عن وعاء العلم، وذكرت عناوين في محاضرة وجيزة نعم تقريبا أقل من ساعة الآن. فهذا فقط عناوين كما ذكرت لكم، وهي تحفيزا للأخذ بهذا العلم، علم اللغة وعلم الدين الذي بين أيديكم، لكي تصبحون قضاة ودعاة وكذلك معلمين في الجامعات وفي المدارس، ومترجمين، وتنتشرون في الأرض بإذن الله تعالى للخير، لنقل الخير إلى الإنسانية كلها بإذن الله تعالى. وعلى المرء أن يجتهد، ليس للإنسان، فمن لم يجتهد للعلم ولم يواظب عليه يذهب كما قال عليه الصلاة والسلام، يتفلت كما تتفلت الإبل من عقلها، العلم، ولا سيما القرآن الكريم يتفلت كما تتفلت الإبل من عقلها. الإبل يعقلونها، فإذا فلتها من عقالها ذهبت ولا ترجع إليك. وكذلك جميع المخلوقات الحيوانية. فالعلم كذلك بالمذاكرة يدوم العلم، بالمذاكرة والتكرار. وهو كما أسلفت لجنابكم العزيز الذي يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يضع بيوت العز والجهل يضع بيوت العز بعد العلا. العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يضع بيوت العز العز بعد جهلها، تجهل وتنخفض. حتى مهما كان عزيزا المرء وعنده مال، فإذا دخل في الجهل انوضع إلى التراب. بارك. ويرفع الله سبحانه وتعالى الذين آمنوا الذين أوتوا العلم والذين آمنوا، يرفع الله الذين أوتوا العلم والذين آمنوا درجات سبحانه وتعالى، وإن شاء الله تكونون منهم. وإذا في أسئلة حول هذا أو حول غيره ويسمح الوقت ويسمح فضيلة الشيخ والشيخ، لا بأس أن نتعلم أن نجيب عليها، سواء كانت في اللغة أو كانت فيما ترونه يراه الشيخ الفاضل، سواء شفاهة أو مكتوبة كما يرى الشيخ. आप में से कोई सवाल करना चाहता है ऐसे ही बोल कर सकते हैं, और चाहे तो लिख कर भेज सकते हैं, लेकिन बेहतर ये होगा कि अरबी ज़ुबान में करें बराह रास्त।
أنتم أخبرتم عن النحو والصرف في شرح اللغة العربية، والحمد لله أنت فصلت وشرحت وقلت بكل صراحة ووضوح، مع أن درايتي ببعض بعض الأنحاء إن لا نستطيع أن نصل إليها بدون سؤال، ولذلك إني أسأل أن تخبرني كتبا أدبية علمية تخبرنا وتوصلنا إلى معرفة تامة عن هذه المعارف التي أخبرتم بها. بارك الله فيك. وبصفة خاصة مشايخ، إني أريد أن تخبرنا كتبا علمية ونحوية تحتوي جميع هذه التفاصيل. بارك الله فيك. سؤال وجيه الشيخ. يريد أن يحدد الكتب التي تفيد. بالنسبة للنحو والصرف، شرح بن عقيل لألفية بن مالك، شرح بن عقيل، اكتبوا عندكم شرح بن عقيل موجود عندكم في المكتبة. نعم. وشرح بن عقيل وشرح الشروحات الأخرى لألفية بن مالك، وغير ذلك ملحة الأعراب للشيخ الحريري صاحب المقامات الحريري، تسهل الفهم بها. ملحة الأعراب اكتبوها موجودة عندكم في المكتبة. وكذلك كتاب الصنهاجي، نعم كتاب الصنهاجي هذا من المغرب، كتابه اسمه كتاب الصنهاجي الذي هو اختصار اللغة العربية. هذا الصنهاجي سأتذكره نسيته الآن. وكذلك كتاب بالنسبة للبلاغة عبد القادر الجرجاني، عبد القادر الجرجاني دلائل الأعجاز نعم كتب كثيرة. والسكاني سكاكي أيضا له في البلاغة كتابا جاء بعد عبد القادر الجرجاني. والجرجاني له 3 كتب: إعجاز القرآن، الإعجاز، ودلائل البلاغة، وكتاب الإعجاز أسرار البلاغة. أسرار البلاغة يعني 3 كتب له. والسكاكي جاء ووضح ذلك، وموجود ها هنا في المكتبة، موجودة هذه الكتب موجودة. نعم. الندى، قطر الندى، الكتاب الذي نسيته، قطر الندى، نعم. يعني الكتاب الذي نسيت أذكره بالنحو قطر الندى. نعم نعم. شرح الهشام بالعقيل شرح الهشام. سؤال آخر. ما هي أهم المجالات التي نحتاج إليها أن نختص فيها لخدمة الإسلام على المستوى العالمي؟ المجالات التي نحتاج لخدمة الإسلام، الكتابة والصحافة والدعوة. المجالات على المستوى العالمي. ما هي المجالات التي نخدم بها الإسلام، أليس كذلك؟ نعم. واضح. مجالات ما شاء الله تعالى. أمر كلام سهل وأمر كبير. نعم. المجالات سنذكر منها شيء وشيء سنسكت عنه. المجالات إصلاح النفس يا أبني. اسمعوا يا شباب الله يبارك فيكم.
يسأل ما هي المجالات التي يخدم بها الإنسان الإسلام ويخدم بها الإنسانية. سمعتونا أنا أكرر السؤال وسأوضح لأستطيعه. لكي أخدم الإنسانية وأخدم الإسلام وأخدم الهند وأخدم المسلمين مثل أبو الحسن الندوي. هذا أبو الحسن الندوي ليس في أرض ولا مسجدا في العالم إلا يقتدون به، في أمريكا وفي بريطانيا وفي الوطن الإسلامي والأفريقي والآسيوي. أبو الحسن الندوي هذا هذا خدم الإسلام، وهناك أشياخ آخرين خدموا الإسلام بارك الله فيكم. وخدمة الإسلام أول شيء يا أبنائي الأعزاء إصلاح النفس. فإذا أصلحت نفسك حتى الوحوش تمشي خلفك. خادم لرسول الله صلى الله عليه وسلم خرج في الغزو بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام التحاق بالرفيق الأعلى. نعم. فتاه عن القافلة ذاهبين اتجاه بيزنطة. نعم. في قيادة مسلم بن سعد أبيهم. على كل حال هذا الصحابي تاه ولم يجد إلا الأسد في الوادي. زمان في العصر الذي أنا فيه والوحوش مملوءة الأرض بالوحوش، لم تنقرض الوحوش والظبا والمخلوقات في الأرض إلا بعد ما جاءت الطائرة وجاءت السيارة وجاء الأسلحة الرشاشة. هذا وجد هذا الأسد في الصحراء وهو ضال. قالوا يا ابن الحارث أين القافلة؟ الرجل هذا خادم النبي عليه الصلاة والسلام يسأل الأسد يقول له أين ذهبت القافلة التي أنا فيها؟ سمعتوا يا ابنائي؟ الجواب سأكمل لك الجواب. فأبو الحارث حرك ذيله واتجه تجاه هذه الوحوش تشم شما بعيدا، تشم كثيرا من بعيد. فحرك ذيله أبو الحارث. أبو الحارث هو الأسد، وأشر لمن؟ لخادم النبي أن يتبعه. وسار الأسد حتى لحق بالقافلة ثم رآها هذا الصحابي، فالتحق بالقافلة والأسد رجع إلى الخلف. وضح لكم هذا إصلاح النفس. هذا إصلاح. إذا ننتقل إلى غيرها. طيب إصلاح النفس بداية، ثم تزود بالعلم وتزود بالأخلاق. العلم بلا أخلاق، العلم بلا أخلاق لا يوصل إلى المدى المطلوب، والأخلاق بجهل لا توصل إلى المدى المطلوب. الأخلاق والعلم والعمل، الأخلاق والعلم والعمل، وقبلها إصلاح النفس فيما يريده الله ورسوله. واضح يا ابنين؟ واضح يا ابنين؟ إصلاح النفس تضبط بالعلم. إصلاح النفس يعني نعم، إصلاح النفس تضبط بالعلم والعمل. والعلم والعلم والعمل. قبل ذلك إصلاح النفس. إصلاح النفس. وإصلاح النفس لو بدينا فيها سنطول الكلام، ولكن معروف إصلاح النفس. هؤلاء الأشياء قدوة لكم، ولكم في رسول الله أسوة حسنة. إصلاح النفس يا ابن نعم، والعلم والعمل. الأخلاق والعلم والعمل. الأخلاق بلا علم لا تصلح، والعلم بلا أخلاق لا يصلح. وإذا فسدت النفس لا يصلح شيئا، لا العلم ولا الأخلاق. أرجو أن يكون واضح. أطلت دائما أطيل في الكلام. أقول الدعاء عليك ولا على الشيخ؟ أشكركم ضيوفنا الكرام أنكم أفدتمونا إفادة علمية وثقافية وأدبية، كما بينتم العلاقة بين الهند وبين البلد العماني والإمارات. كانت علاقة ثقافية، فأرجوكم أن يكون بيننا وبينكم التبادل ثقافيا وحضاريا وعلميا، وفوق ذلك دعويا. فأشكركم على هذه الزيارة
ولو كانت خفيفة. نرجو إن شاء الله في المستقبل تكون وزارة منظمة وحافلة بالبرنامج العلمية والثقافية والأدبية، فأشكركم. شكرا. جزاك الله خير شيخ. وأخيرا أدعو الأستاذ أحمد بن صيد البالي حفظه الله أن الله ويكتب الحفظ. ما أقدم عليكم أبدا التلميذ. السلام عليكم. أنا أحيلها للشيخ سالم لأنه هذا معلمي وقدوتي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. حياكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.